التأمين على الحياة ضمانة إلزامية مع كل قرض من أي بنك. تأكد هالتأمين شو كلفته وإذا فيك تقسطه مع القرض. ببنك عودة خدمات مصرفية بكل وضوح.